كيفاش تخرصوها الخوت وتجي على هذا الشكل هذا. تبعوا الفيديو كامل باش تفهموا الخدمة والطريقة ديال التخراص ديالها كيفاش داير. ما تنساوش ديروا واحد المتابعة وبارطاجيو معكم الفيديو. وفي كتمشى، ها في كتمشى. هاد اللوانات راه ماشي ديالها، انا غادت معكم فيديو، يعني فيديو تعليمي كيفاش ديروا هذيك، كيفاش ديروا هاد الكور، هاد سميتو كيما شكل كورميطات تعصيبه فيها كلشي بالدرس. المهم داخله كتجي في اللبسه ناضيه، في التكشيطه مثلا، في التكشيطه ولا في القفطان كتجي على هاد الشكل هذا. وعطيوني الراي ديالكم في التعاليق، واش زوينة ولا ما زويناش. واش العشران، السلام عليكم. كنتو قلتوا لي ورينا الطريقة ديال التخراص ديال هاد التعصيبه اللي كنت درت معكم، ورينا الطريقة ديال التخراص ديالها. غنوريكم دابا التخراص ديالها. ما تنساوش ديروا واحد المتابعة معكم، بارطاجيو الفيديو باش يوصل لكم اي فيديو لحتو يوصل لكم نتوما. واللي بغى شي حاجة، شي حتى انا كنديرو بزاف ديال سميتو الضفيرات التعصيبه، اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا نشرحوا له كيفاش الطريقة. المهم الطريقة راها ساهله الخوت. هانتوما باش كتبداو اول مرة، باش كتبداو بهاد العين هادي، بهاد الطرفانيه هادي. ملي الا كنتو غتخرصوه كتخليو شوية العين كبيرة باش ما يعذبكمش في التخراص. المهم كترتقوا بالابره باش الطرسان ما يبقاش يتفسخ ليكم. ولا ملي كترتقوا الابره هكا على هاد الطريقة هادي، باش الطرسان ما تلقاوش معاه مشكل. ديروا معكم واحد المتابعة، بارطاجيو الخوت. ها نتوما الاولى كتضربوا هنا، ملي كتضرب وحده هنا، ملي كتضربوا وحده هنا كتخطاو هادي، ما كتضربوش في هادي، كتضربوا في الثانية. كتجيو عند الثانية، باش كتجيكم داكشي على شكل X. كتمشيو للثانيه كتهبطوا للثالثه، دائما كتخليو وحده. كتجيو لعند هادي عاوتاني الطرفانيه كتخليو وحده. وكتبقاو غادرين على هاد الشكل كتمشى. نتوما غتبعوا الفيديو غتشوفوا الشكل النهائي ديالو كيفاش كتطلع التخريصه، كيفاش كتجي. راه كيجي مخرص زوين. وتخرصوا بشي لون اخر، خرصوا شي لون اخر، بغيتو مثلا دخلوا شي لون اخر دخلوه. دائما كتخليو وحده خاوية، دائما وحده خطيوها وحده ضربوا فيها، باش ملي تكونوا راجعين كتخرصوا كتجيكم داكشي ساهل. هانتوما شوف كيف كتمشي في النوب الاول، كتجي على شكل X. الطريقة راها ساهله. قلتو لي ورينا التخراص كيفاش كدير تخرصو، انا وريتكم الطريقة ديال التخراص كيفاش داير، حيت كاين اللي كيخرصو كاين اللي ما كيخرصوش على حسب. نتوما غير ركزوا، وحده خاوية وحده عامرة، ما تضربوش، ما تمشيوش كتضربوا، حيت ملي تكونوا كترجعوا عاوتاني، ملي تكونوا راجعين غترجعوا في ديك الخاويه. هادي راه كتجي في اللبسه ناضيه هادي يا خوتي، يعني والاغلبيه ديال الناس ولاو كيديروا هاد الخدمة هادي، ولاو كيدخلوا بزاف ديال التويشيات في الخدمة هادي. راه كتجي على شكل التعصيبه وكتجي عاطيه منظر زوين في اللبسه. نتوما ملي تكونوا الا كان عندكم مثلا مخرص، ملي تكونوا كديروا الدرس، ملي تكونوا كديروا الدرس خليوه شوية كبير شوية باش ما يعذبكمش في التخراص. كي بحال مع هذا راه خليته مزيان، انا ما عذبنيش في التخراص، التخراص كيجي زوين. صافي كتبقاو غاديين معاه هكا، وحدة خاوية وحدة عامرة، وحدة خاوية وحدة عامرة. ملي كتمو راجعين، دابا حنا رجعنا هنا، هانتوما كي كيتمشى كيجي على هاد الشكل هذا. ولكن دابا غادي نرجعو في هادوك اللي خلينا خاويين، هادوك اللي خلينا خاويين هما اللي غادي نرجعو فيهم. ها دابا هادي خاوية نرجع فيها هاك، غنضرب في هاد اللي خاوية حداها هادي باش كيجيني التخراص على شكل X. هانتوما شوفي كيجي على شكل X. نتوما دائما كتكونوا راجعين كترجعوا في هذيك اللي خاوية، ما ترجعوش في هذيك اللي عامرة، كترجعوا في هذيك اللي خليتو خاوية هي اللي كترجعوا فيها كتخدموا. وهو كيجي على شكل X، يعني كيجي يعطي واحد المنظر زوين في الخدمة. هانتوما كيجي على شكل داك HTX كي كتجي ناضية. عاد درتو بشي لون اخر عاد احسن. دابا انا درت لكم هاد اللون الابيض، هاد اللون الابيض ما كيعطيش الضوء مزيان. صافي وكنمشي معاه هكا حتى كنكمل، كنرجع في هادوك اللي خاويين، كنرجعش في هادوك اللي مشيت فيهم كنخيط، كنرجع في هادوك الخاويين. ها وغادي نوريكم الشكل النهائي ديالها كيفاش كتخرج. ملي كتصايب وكتحدد عاد كتجي شوية يعطي المنظر كتر من هكا. دابا راه محدده ما والو، عاد ملي كتحدد عاد كتر عاد كتعطي منظر زوين. عاد صافي من بعد ما كتسالي هكا غادي كتجي على هاد الشكل هذا. انا قلت لكم ملي كتحدد راه كتزيد كتعطي المنظر اخر، وعاوتاني كتدخلي شي لوانات اخرين مزيانين. دابا انا هاد الفيديو غير وريتكم الطريقة كيفاش كتخدم وصافي. هادي كتجي على هاد الشكل هذا.